السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. شباب شوف ايش سويت. جبت هاد وفتحته منه هيج وخليت بيه مي، يعني مي بارد. توني خليت بيه شنو بارد حيل هاي مية. سويته هيج شباب، اذا ما نفع هيج يعني شربوا. و سويت لهم هيج يعني حتى شني، يعني هم مي كثير وهم يعني زين هيك، يعني اشيله منه. واجيبه فوته واطلعه. شوف ذاك شلون متعلق مثل القط. شباب انا من الصبح لي هسه ما منطيهم اكل ولا النقطة. شوفوا ما منطيهم والله ولا فاتحهم. وهاي اذا ما فاد هيج وما عرفوه اقوم شو اسوي؟ اطش الماي واقوم افتح من واحد الاخ وقفه هيج حتى شيني منا ومنا اذا يشربوا رادوا يشربوا. عاد انا اذا نفعهم الله ما نفعهم انا حخليها هسه هنا، لان هسه بعدين افوتها للزواج. يلا شباب خلينا نطلع. شباب هسه اطلعكم التور والزواج وتشوفون يعني شلون اقول لكم. هسه شوفوا خلينا نفتح نطلعهم الزواج والتور سوية. تقرأ شوفوا الكتاب شباب هالايام. شوفوا هم اثنين ماكو هنا، ذاك التار ماكو، بس هذا واحد وهذا اثنين. وذاك شوف ايش قد مبلوع بابليسك شلون طلع من جواي. شوفوا ماكو اكل، كانوا يدورون على اكل واصلا ماكو، كله ذروق بس ذروق. شباب وين كنت انت؟ يمكن كان صاعد على الفيديو والله. شباب راح اقطع اطلع الزواجل وارجع لكم. شباب رجعت وياكم طلعت الزواجل. شوفوا ماكو اكل ماكو. هسه طلعت الزواجل ماكو اي شي، لا طير لا شي. شوفوا حتى بينه ماكو. وطلعت التور هم 4 يعني. شوفوا جاي يدورون على اكل وماكو، يعني هاكو بالقاع. شوفوا مليانة القاع، مليانة اكل مليانة. ترس خلي ياكلنا. هسه تقولون هاني هسه هم حاليا كم طير؟ 4 ناقص 2 ناقص 2. هسه تقولون ليش ناقص 2؟ مو كانوا 6 وهسه صاروا 4. ها شوف هذا زويجل شنو هذا؟ ايه زويجل. ها شباب هسه تقولوا لي ليش 4؟ شوفوا يعني السطح مليان اكل، يعني ما حاجة تجيب لهم وانطيهم، خلي يدورون. لان شوفوا كله اكل، خلي ياكلنا. يعني اذا جالي طير ينزل هنا واني ما ادري ويشبع اكل ومي ويروح. شيني هاي منين هاي؟ شلون صاير هاي؟ خلي ياكلنا. هاي حاليا من الصبح ليسع ما طالع لهم ولا فاتح الباب. انا بس امبارح خليت لهم مي ولا جيت. هسه تقولون خلينا نرجع لسالفتنا ليش 4 وماكو 2. شباب نسيت اقول لكم الزواجل بيهم يعني يطلعون صوت. شلون اقول لكم؟ مثل يعني قحة بس مو قحة. شلون واحد بينشله بس مو هيك، يطلعون صوت. فعندي حب انطيتهم، يعني كل طير راح انطي واحدة. يعني هما كانوا 8 كانوا 10 حبات. انطيت 2 للغرابي مالتي وطاب. حاليا عندي 8 انطيتهم الصبح 2 للزواجل. انا بس فتحت الزواجل وما فتحت التور. ها انطيتهم كل واحد حباية وبقى 6. مو بقى 6 فصار افتهم لي الساعة، لان حاليا ما يعني طلع اجيلهم وما كانوا يطلعون صوت. فشني
نرجع لسالفتنا الثانية. تقولوا لي ليش 4 وناقص 2؟ ها، شوف شباب، أنا نسيت التارة الغرابي ما رجعت. ها، والتارة أبو عيون البيض أو أبو الرقم هم ما رجع. الطيرة مالت التارة الغرابي اللي بعتها هي طيرة وهذا فحل، بس يعني اثنيناتهم عيون بيض ويصعدون هواي. فايش صار؟ سويت اعطيتهم حبايتين. الفحل مو هالقد يعني فول، اعطيتهم حبايتين، النثية حباية او الفحل حباية، حتى شنو يتزاوجوا. بس شنو مخلينهم يعني كل واحد بخانة. يعني هاي الطيرة خليتها بخانة وحدها، والفحل هم ذاك الفحل خليته يعني مو سوية، ما خليتهم سوية، كل واحد بصفحة خليتهم. اني جبت الحب، سالت من البيطرة وابو يعني اول بيطري، قلت له، قال لي افردهم يعني لا تخليهم سوية، افردهم يعني لا يجي الفحل او الطيرة او يعني غير فحل يجي يتفارع على الطيرة او الفحل يتفارع على غير طيرة يعني هيك. فقال لي اعطيهم باليوم حبة. انا عندي والله ما ادري، انطاني كيس ب 6 حبات والله. انطيتهم اليوم كل واحد وباقي 4 حاليا. ان شاء الله باكر هم 2 نطيهم كل واحد، وعقبوه هم نطيهم كل واحد. وذول همين وعندهم هم حب نوعين. ان شاء الله كل يعني باكر هم نطيهم 2، وبعد باكر راح انوعهم. هو نوعين، ها، واحد يعني قوي وواحد يعني للنزان. يعني اذا الطير حيل يطلع صوته هواي نطيه الاخ، هو واحد ازرق وواحد اصفر، نوعين. حاليا نعطيهم من اصفر، ان شاء الله باكر نعطيهم من شو اسمه. شباب نسيت اقول لكم، يعني ورا 3 ايام اذا شوفوا الفحل، ما ادري الفحل من الطيرة كل شيء يجي الفحل يطلع صوت، ولكن الطيرة واقفة مكانها. هسه نعطيهم اكل شباب، ابقوا ويانا حل يعني خلينا نعطيهم اكل ونرجع لكم. يلا شباب انطر. شباب رجعت وياكم، انطيتهم اكل مضبوط. فان شاء الله هذول ما راح نطيهم لان السطح مليان. هم اللي ما يعني ياكلوا نص السطح المغبوط اللي بالسطح ياكلون نصها ويشبعون. يعني اقول لكم مليانة، يعني ترس مليانة مو قليلة. شوفوا الشبع، ذاك شبع، هذا شبع، بس مو هالقد شبع، بديك شبعت. يعني ما لازم نعطيهم. نسيت اقول لكم المغبوط يعني يكفيهم كم، يعني يكفيهم يجي شهر ويخلص ان شاء الله. يجي شهر عاد انا نجدد اجيب قونية، يمكن للشهر الجاي نعطيهم قونية. شباب راح ننقطع ليوم الجمعة. قلت لكم بالبداية، يعني بالبداية الفيديو قلت لكم يعني شوف شباب انا راح لان ما اقدر اجي انشر لكم كل يوم فيديو. اليوم راح انشر فيديو قصير يعني مو طويل، حتى نقول لكم والله راح ننشر. شوفوا هنا كله صافوها، هنا ماكو بعد اكل، ها بس هنا هيج اكو اكل هيج. هنا شوفوا صفوها، انا كل يوم ازتها هنا صافينها، بس هاي وحدة هنا 2 3 اكو بس على الحواف باقي. بس هسه ياكلنا كلها، هم جوعانين بعدهم، بس يعني اكلوا هواي بس يعني مو هالقد، هم جوعانين. ان شاء الله اليوم خلي ياكلن، اللي على السطح يدورن ياكلن، ورا ما يخلصن ان شاء الله اقوم شو اسوي، ما انطيهم اكل. لي باكر اقوم شنو اعلمهن يعني على شو اسمه
اعلمهن على النظام، يعني ما راح اسوي كل شوية اجي انطيهم، يعني اليوم الظهرية انطيهم هالقد او اقل، والصبحية او الغداء او شو اسمه شوف فاتوا هذا خلص. اقولكم اطلعوا احسن لكم. اطلع انت الاخ اطلع. طلع طلعي بنت الخاط. طلعي. ما شايف الطيور. ولكم طلعوا. حتى بعد ما يريد يطلع. تعال هيج اطلعهن انا بطريقتي احسن. يلا طلعي بنت النعال، طلعي طولتوا. راح اسد الباب اجيبهم هنا، لان هنا مليانة اكل. خلي يصفوها هنا، قوم شني اجيبهم ذاك الحال، يعني على الزاوية خليهم ياكلون مال الزاوية، ومرة ما يخلصون اجيبها خلي يقشون السطح كلها، يعني لا حتى يمكن مو هالقد، يعني 1,000,000% يمكن اغسل السطح، يمكن خلي يقشون هناك بالزاوية واجيبهم هنا مرة هناك. غنم مو طيور. وشني هاي يعني بلبهات. يلا ولكم ما يروحون، خلي ولا توسخت من وراهم. يلا مثل ما قلت لكم شباب، هسه شوية هاي كفتي يعني، هسه شوي يدورن ياكلن من يشوفون اللي بالزاوية اكو اكيد يروحن ياكلن. ورا شوية يمكن نطيرهم، يمكن ذاك طيره او هاد الزواج افوتهم حتى شني لا يشوفون الزواج بالقاع. ذولا الاثنين اذا شافوا الزواج بالقاع ما يطيرن، فوت الزواجة اقوم اطير هذا وهذا. شباب يعني هسه تقولون شلون تصعد على البيتونة، انا ما عندي مكان لا منا ولا منا. تعرفوا من وين اصعد؟ بشارفكم اصعد منا، اصعد لعلى اقوم اقض نفسي بهنا، اخليه يعني اشط على هنا واصعد هناك على البيتونة هيك، يعني عقبة. شوف قام يتعلم يشرب مي. لا والله ما يشرب، ما شرب يعني اراد يشرب. يلا خلي عادي يعني اذا يشرب مي بارد. وعبالي اكل. شوفوا هنا مليانة، هنا شوفوا هسه درس شوفوا كله اكل. هسه ياكلن ان جوعانات. هسه اسد الباب حتى شي لا يشوفون الباب وكل شوية يطببون جوا. شوله ما ادري ياكلن ما ياكلن. تاكلن ليش ما تاكل؟ هذا يريد يطلع ابن امه، يريد يطلع. تلاخ ما شكو تلاخ. حياتي وخر انت حبيبي، وخر انت ابقى انت هنا. خلينا نجيبها من هيك هاي الزاوية حتى شيني ياكلن. اللي قدام القفص مليان اكل ان شاء الله. شباب ورا مال الامتحانات يمكن اسوي برج الاخ، يعني اسوي بهذا راح اسوي بس شني افلش هاي مو هالقد تفيدني، افلشها يهاد. شوف شلون راح اسوي. شباب شوفوا شلون راح اسوي. اجيب هذا اقوم اميله على القاع ورجليه على الحائط. قوم شو اسوي؟ هذني مو سلات، واجيب بعد سلات و اضرب لي رز بلوكه
هيج حتى شنو يتساوي ويا هذا. ها من يتساوي ويا هذا اقوم ما اطح هذا هم من هناك هيج، اقوم السلات اصفطه على الحافة واربطه بالحافة حتى شنو يعني يكون عالي والبرج يكون عريضة هواي يعني هيج يصير. والباب هنا يعني من هاي السافة الصفحة الباب، وهناك ما اطيرهن، يمكن اخلي اجيب على رايس واخلي بيهن، او يعني اسويها برج شلونه عاد. انا من اسويه ان شاء الله ورا الامتحانات اقوم اطلع له اسم. مو جوعانة تشوفوا قام شاف الاكل ذاك، شاف الاكل من امه ومو خوش فحل بس على الفحولة يسبع نفسه على يعني على فراغ يسبع نفسه على الزواجل. شباب والله هذا ما ادري هاي يمكن طيرة، هاي ايه طيرة هاي، بس هذا فحل طلع، هذا فحل هذا الزاجل، وهاي طلعت طيرة هاي كنا نقول هذا فحل وفحل طلعت طيرة. ها هذا صوته تبدل بس هذا بعد صوته باقي. فشني هذا كل مرة اصعد على السطح اشوفه نايم بهذا الحفلة، يعني قاف يعني نايم بالحلة ما ادري ليش. اواخره اروح هناك شوية وارجع اشوف مرت الاخت صاعد وقاف بالحلة، يعني ما ادري يتزاوج ولا يطير. شوف ايش قد خوافين، شوف ايش قد خوافين يريدون يطيرون. هسه بس شوية ياكلن اللي بالقاع اقوم اطيرهن ذول الاثنين. هذا متكمل جنحه بس هذا مو جنحه كامل، هذا ناقص له هواي جنح، يعني جنحه مو كامل نص جنح، يعني مو جنح كامل محسوب نص جنح، لان هسه اذا اشوفكم جناحه مو جنح ضيم يمكن 9 ريوشة او 10 ريوشة بيه كل جناح. يعني هذا يمكن 10 وهنا 10 يمكن 20 ريشة، ونقص هواي نقص هواي بيهن يعني بالريش. بس شوية ياكل شوية ياكل. يلا خلصوها ترى هنا مليانة اكل قدام الباب مليانة والله، خاصة هناك لي هناك كله اكل، هنا مو هالقد قليل بس ما ياكلن ليش؟ شو يريدين يفوتن ليه شيني بعد وقت زي ما عود دوكلو شبعتوا شيني والله يمكن شبعوا ايه شبعوا. صعد صعد ابو ماما صعد فوق والله ما ادري، يعني هذا القفص ما يدوم هو يمكن 4 ايام 5 ايام وينشال، يعني يتفلش. نقله هناك سوي اللي جاب بالي فكرة توب واسويه، يعني راح اسوي برجين مو برج واحدة، برج راح اسوي بس مثل ما قلت لكم هناك، وبرج الاخ اسويه يمكن نفس مكان هذا بس شيني مو بهذول اسوي لكم يا بعدين ان شاء الله من يمكن اسويه اجي اشوفكم اياه. شوف ابن الكلب رايح على المكان اللي شعل سويت نار على مود السلات حتى اثبتهن، رايح هناك ياكل شو اسمه سواد، ينقرع السواد والله ما ادري يفوتن ما يفوتن منا ما يفوتن يا معود شين يفوتن صار يفوتن. يلا ذوك ورا 3 ايام اطلعها. خليني اقوم شنو هذا ايش قاعد في الطير هيك الطير مو طير هذا طير كختيه
يلا خلينا نطببهن. شوف هذا يطير. قام يطير من الحلقة. شوفوا جنحه ما كامل. ارجع ابن الكلب، يعني شيني لازق بطيزهم. بنت الكلب مو ابن الكلب، بنت الكلب. انا اخاف لا شو اسمه التور يزوجد زواجد بعد ما طلعهن. تور بحدهن والزواجد بحدهن. شن يعني يا وياهم يا مو وياهم. ها حبي هاي مو مكانك. طير ولكم. طير افتري بالتنعال. ها يا وياهم يا مو وياهم، يا وياهم يا مو وياهم. تعال من القواد ولا القواد يا وياهم يا مو. وانا على والديك يا وياهم يا مو وياهم. شوفوا يا ويا هذا الفحل يا مو ويا. عارف بيومك حالته. هذا مو مكانك انت. هسه تطير ما تبقى بالقاع. خلي الباب حتى شني لا يطلعن ولا يشوفن التور، لا يشوفنهن. يلا وين الشكفة؟ نسيت حتى مكان الشكفة. وين؟ مو هنا. اخو ثواني. وين خليت الشكفة؟ والله ما ادري وين هي انا نسيت امبارحة. اتذكر ذيك الطيارة كانت فوق هنا، كانت نايمة بالليل طارت، بس بعدين كضيتها. يلا طيروا. انت بس طير، انت روح حياتي روح. ما يروح. يلا ما يطير. يلا يا معود كافي. وما بلوه ها نزل. والله ما ادري هاي طيرة لو فحل، ما ادري فحل لو طيرة، والله ما ادري. شكله في شكل الفحل ويتفارى مثل الفحل وبالاخير ما ادري. خليني اعلمهم عن صوت شو اسمه، صوت مال هاي القوطية يتعلمن على كل القوطية. يلا خلي يصير 25 دقيقة واقطع. جايبه عن عليك. ترى نقول لكم عود شافن اكيد ما شافن، ما شافتهن بعد بعيدة. ولكم كشعاء مثل محمد قاسم، كشعاء وبالاخير يوم ما. يلا شاف الاكل بس والله راح. يا ابن القواد ابن الكلب صار لك جايب الاكل انتو جاي تريد تفوت. انا ليش صبيت الكل؟ صبيت لابوي. ما هذا شايف الاكل بس يعني ما شايف هذا بالسطح. شنو بالسطح؟ قوم غسل شنو يعني بعد ما حتى بعد ما اعرف احكي. خلاص ابليسن. يلا شباب اللي هنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون شباب اي نصايح تنصحونا للسطح قولوا لنا، واي شيء تنصحونا به او اكو شيء قولوا لنا، يعني لا تسكتوا، يعني شنو السالفة تسكتوا. يلا شباب لا تنسون اللايك واشتركوا بالقناة وفعلونا الجرس حتى شنو وصل لكم اي شيء ننشره، و طقوا لنا بتعليق حلو، وفي امان الله.